مرحبا حبايبي، كيفكن؟ شو أخباركن؟ اليوم بدي أعمل أنا وياكن أكلة البطاطا على الجاز. أنا هلأ هون قطعت الفروج، نظفتهم وحطيت عليهم ملعقة شطة، ملح حسب الرغبة، حطيت عليهم ملعقة فلفل أسود وملعقة بهارات الدجاج. حطيت شوية زيت عم خليهم هيك يتهوسوا بالزيت، وهلأ برجعلكن بعد ما يستووا شوي. هون قطعت البطاطات ونظفتهم، وهلأ بدنا نقليهم شوي. هون حل الزيت ومنسقط البطاطا، وقت اللي بيتغير لونهم وبيصير بهيدا الشكل بنحط عليهم ملعقة من الثوم اللي مخرط تخليط. وهيك بعد ما استوى عنا الزيت وقلينا البطاطا مش قليل بنبلش نزيد عليها البطاطا.